المشاهدين ديالي، السلام عليكم. كيف بقيتو؟ كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ العواشر مباركة مسعوده بالصحيحه وبالسلامه وباش ما نويتو ان شاء الله. مشاهدين ديالي، انا غيبت عليكم، كنت مسافرة وما كندير معكم والو، وعزاز عليا وكنبغي نتواصل معكم، كنبغي تشوفوني ونشوفكم وتشوفوا المهنة ديالي اللي عزيزه عليا بزاف وكنبغيها وكنبغي نشاركها مع المشاهدين ديالي. اي حاجة درتها كنشاركها مع المشاهدين ديالي باش يشوفوني ونشوفهم يتواصلوا معايا، وكنبغيهم بزاف. وهذا النهار هذا انا جيت باش ندير معاهم هاد الشهيوه ديال الرفيسه بالدجاج البلدي. عندي في هاد الدجاج البلدي عندي واحد الفروج بلدي، ها هو مغسول مرقد بلدي على حقه وطريقه، ديال العروبية ديال سبت السماره. هاد الفروج ها هو بلدي العروبية سبت السماره. عندي ليه واحد البصله مشلده مقطعه رقيقه، عندي واحد جوج بصيلات حمر غادي نديرهم في قلبو، عندي المعدنوس طحنتو مع الثومه، وعندي الثومه في صوص غنديرها في قلبو، وعندي كاس ديال الزيت بلديه، وعندي واحد المعلقة ديال السمن الحار ها هي، وعندي هاد الثومه هادي اللي غادي نطلقها كاريوس ها هي غاسلها منقيها وغاسلها غنطلقها ريوس، وعندي واحد المعلقة كبيرة ديال الحلبة والعدس غادي نديرو في التالي، غندير واحد الرشيشه ديال العدس. عندي راس الحانوت، وعندي الابزار، وعندي سكينجبير، وعندي الخرقوم، وعندي الملحة غندير محس من عندي مالح غادي ندير شوية د الملحة. بسم الله. دابا غادي نجمع هاد المقادير كلها وغادي نشرمل الفروج ديالي، غنشرملو وندير هاد الشي في قلبو ان شاء الله باش تكون هاد الشهيوه زوينة وشاركتها معكم. بسم الله. غادي نخلط هاد المقادير. السمن ها هو معلقه ديال السمن حار، مع داك السمن الحر البلدي اللي زوين بزاف. هاد المعلقة د الحلبة حتى هي غادي نديرها في قلب الفروج ان شاء الله، وغادي نطيب. ومن غادي ندوز ندير التريد ديالي، راني غنشاركو معكم حتى هو، نشارك معكم التريد وغنشارك معكم النصيب ديال الفروج هو هذا ان شاء الله. غنشرملو وغادي نقادو وغادي نشاركو مع المشاهدين ديالي باش ان شاء الله. بسم الله، يا ان شاء الله يا ربي نشارك معكم هاد الشهيوه هادي اللي لذيذة بزاف وزوينه بزاف وكلشي كيبغيها، وراه كيبغيوها المغاربة ديالنا، كيبغيو هاد الشهيوه هادي. بسم الله بسم الله بسم الله. ريريج بلدي على حقه وطريقه، ما هواش مشري، ما هو هذا راه مقرق وفقص على اليد ومربي وكياكل الماكلة الطبيعية ديال داكشي القديم، الشيء القديم اللي كنا الدجاج كياكل الماكلة طبيعية، ما كيديروا له لا دواء ولا حتى شي حاجة، كلشي طبيعي فيه. الا بغيتو هاد الفراريج هذا باش تذوقوه معايا وتذوقوا الرفيسه ديالي. المعدنوس والسمن والثومه وراس الحانوت والابزار، السكينجبير والخرقوم والقليل من الابزار. شوية ديال الحلبه، معلقه ديال الحلبه. باقي ان شاء الله نزيد شوية ديال العدس. ايوا ندير الفريج ديالي يطيب. نتلاقى معكم ان شاء الله يا ربي. ديالي انا دابا كندير التريد، نصبت معكم الدجاجة ديالي، الفراج ديالي البلدي، وكندير له التريد باش ندير الرفيسه ديالي البلدية اللي زوينة ومشهيه. دابا انا كندير التريد ديالي باش غادي نسقي الدجاجة الفروج ديالي. مشاهدين ديالي تابعوني على هاد الشهيوه هادي. هانتوما كتشوفوا الشهيوه ديال الدجاج البلدي والرفيسه. هذا التريد اللي كنديروا به الرفيسه، هذه هي القاعدة ديالنا اللي كنديروا الرفيسه بهذا التريد هذا. هانتوما كتشوفوه كيفاش كيجي. واخا عندي الطباخ صغيور كنخبز عليه، ما عنديش طباخ كبير. طباخ كبير خصو العافية، خصو العواد، خصو الفورنو. انا كندير هذا الصغيور في داري كنقضي به وكنصاوب به التريد ديالي. ها نتوما التريد كيفاش كيجي، ها هو، ها نتوما، ها هو مشاهدين ديالي. هو هذا التريد ديالي. انا خبزت كلاني الوقت، ما بغيتش نصاوب معكم من الاول. ها نتوما كتشوفوا التريد شحال رقيق، ها نتوما، ها زوين بزاف. ها نتوما شحال زوين ورقيق. ها هو التريد ديال الطباخ، الطباخ صغيور، التريده ديالو كتجي صغيرة. هذا هو التريد ديالنا ديال البلاد. شاركت مع المشاهدين ديالي. ها نتوما كتشوفوا. دابا مازال لي هادو غنكملهم، نزيد معكم وحيده الا بغيتو باش تتابعوني. نزيد معكم وحيده اخرى. وكيشد اليد بزاف لانه صغير، طباخ صغير وكيشد لي اليد. كندير هادشي صغيور بزاف على حسب الطباخ، ما عنديش طباخ كبير. لو كان عندي طباخ كبير غادي ندير هادشي دغيا دغيا وغتكون التريده كبيرة بزاف. دابا ما كاينش تريده كبيرة، صغيرة. والعجينه ما عجنتش معاكم حيت مزروبه وما عجنتش معاكم. راكم عارفين العجينة بحال العجينة ديال الملوي، شوية د الفرش، شوية د الفينو وميها والملحه. هادشي اللي كنديرو في العجينة وكنسرحو بحال هاد الشكل هذا. ها نتوما كتشوفوا هو هذا التريد ديالي. مشاهدين ديالي تابعوني، ديروا لي شي commentaire زوين على هاد الشهيوه. شحال هادي ما شاركت معكم حتى شي حاجة، ما شاركتها معكم. انتم كتشوفوا التريد ديالي رقيق وزوين زوين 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 وبالصحه والراحة. واللي قريب ليا يجي ها التريد ديالي. تابعوا معايا. مشاهدين ديالي مرحبا بكم عندي، اللي قريب ليا يجي ياكل التريد بصحته وراحته. هاد العواشر اللي قريب ليا بالصحة والراحة. طباخ صغيور وحريور وصغيور. مشاهدين ديالي تابعوا معايا. الشهيوه ديالي هي وجدت. مرحبا بكم عندي. ها الشهيوه ديال الدجاج البلدي بالتريد والبيض واللوز والتمر معمر، وهاد الفروج هذا طايب بالحلبه وبالعدس وبراس الحانوت وبالمعدنوس والثومه والسمن. هاد الشهيوه هادي راه زوينة بزاف، وتابعوني باش تشوفوا هاد الشهيوه كي دايرة. بسم الله. دابا انا غادي نسقي الشهيوه ديالي ان شاء الله، غادي نشاركها معكم. مشاهدين ديالي، تابعوني على الشهيوه هي هذه. مرحبا بكم عندي، واللي قريب ليا يجي مرحبا به، اللي قريب عندي مرحبا به يجي ياكل التريد البلدي اللي مصوب على الطباخ ديال الطين. كلشي بلدي الحمد لله، حنا كنديرو غير البلدي. ومرحبا بكم. اللي كيعرف هاد الشهيوه هادي يصاوبها، راه سهلة وزوينه وبالصحه والراحة. المشاهدين ديالي تابعوا معايا، تابعوا معايا الشهيوه زوينة ولذيذه، وواحد الرويحه ما نقول لكمش عليها. ومرحبا بكم عندي، واللي قريب مرحبا به، اللي قريب مرحبا به. هاد الدجاج البلدي بسم الله. بسم الله بسم الله بسم الله. مرحبا بكم. مشاهدين ديالي مرحبا بكم. انا راني ما كنعرفش نخدم ونهضر، انا غير كنبغي نتلاقى مع المشاهدين يشوفوني ونشوفهم، عزازين عليا بزاف، كنبغي مع المشاهدين ديالي يشوفوني ويشكروا هاد الشهوة ديالي، كنبغيهم يشكروها بزاف، زوينة ولذيذه. مرحبا بكم يا المشاهدين، مرحبا بكم. الشهيوه راه زوينة ولذيذه، كنتمناها غير المشاهدين ديالي والحباب اللي عزاز عليا، نتمنى لهم هاد الشهيوه. مرحبا بهم عندي، نبغيهم بزاف باش هاد الشهيوه هادي باش يمتعوا بهاد الشهيوه، يتمتعوا بها، زوينة بزاف. مشاهدين ديالي بالصحة والراحة، تابعوني على هاد الشهيوه. اللي قريب ليا مرحبا به يجي ياكل معايا هاد الشهيوه اللذيذة الزوينة. مرحبا. انا بغيت نشاركها معكم في هاد العواشر، بغيت نشارك معكم هاد الشهيوه هادي مع المشاهدين ديالي، واللي بغى يصاوبها راه ساهله وزوينه، ما كاينش فيها شي صعوبة. بالصحة والراحة. المشاهدين ديالي تابعوني، راكم عزاز عليا وكنبغيكم بزاف. تابعوا معايا على الشهيوات اللي كندير، تابعوا معايا. شحال هادي ما درت والو، ولكن دابا بغيت ندير معكم هاد الشهيوه هادي ونبارك لكم العواشر ديال رمضان. الله يدخلوا علينا وعليكم بالصحة والسلامة والهنا والتيسير والرزيق، وشكرا بزاف.